Bonjour, dans cette vidéo, on va voir la deuxième partie des statistiques descriptives. Alors, dans la partie, on va voir la série statistique à une seule variable. Donc, on va voir les caractéristiques de position et leur interprétation. Alors, les caractéristiques de position, on va voir les caractéristiques, la moyenne, la médiane et le mode. Alors, pour la moyenne, on va le caractère, il est quantitatif discret ou il est quantitatif continu. De même pour la médiane, le caractère il est quantitatif discret ou il est quantitatif continu. Et le mode, le caractère qualitatif ou le quantitatif discret ou le caractère continu. Donc le mode, le caractère qualitatif ou le quantitatif discret, la méthode de calcul. Alors, on va la moyenne pour le caractère quantitatif discret et le caractère quantitatif continu. Donc, le caractère quantitatif discret, la moyenne arithmétique x bar, est 1 sur n fois la somme de xi fois ni. Maintenant, il y a 33 élèves de la classe qui ont obtenu les notes suivantes lors d'un devoir. Donc, les notes, il y a 5, il y a 8, il y a 10, il y a 11, il y a 12, 14, 15, 18 و 20. الوغ هنا عندي تلميذ واحد ان سول اتيديون اللي جاب 5 4 ديال لي اتيديون اللي جابوا 8 3 ديال لي اتيديون اللي جابوا 10 اكسيتيرا. الا جمعت هاد لي زيفيكتيف كاملين، الا جمعت هاد لا سوم هادي غتعطيني هي غرانتين اللي هي 33. الوغ اكس بار غنطبق العلاقه هي 1 سور غرانتين فوا لا سوم ديال اكس اي فوا ان اي. صافي دير كوا؟ صافي دير غناخذ واحد نضربها في 5 زائد 4 في 8 زائد 3 في 10 زائد 8 في 11 زائد 7 في 12 حتى لزائد 1 في 20 ونقسم كل شيء على 33. 1 سور ان هي 33. دونك جو في فيغ لي كالكول غادي تعطيني هي 12.03. الوغ هاد لا موين هاد لا سيري ستاتيستيك اش كتعني؟ هاد لا موين كتعني انه لو كان هاد لي زيتوديون كاملين جابوا لا ميم نوت كان كاملين غادي تكون عندهم 12.03. Donc la moyenne هي la valeur que devrait avoir chaque individu de façon équitable. يعني هنايا عندي 33 تلميذ، كاين اللي جايب 5 كاين اللي جايب 8 كاين اللي جايب 10 كاين اللي جايب 11. لا موين ديال لا كلاس هي 12. هذيك لا موين كتعني ان كانوا هاد 33 اتيديون كاملين جابوا لا ميم نوت كانوا كاملين غادي يجيبوا 12.03. Pour le caractère quantitatif continu, la moyenne dialo est 1 sur n fois la somme de ci fois ni. La moyenne du caractère quantitatif بحالها تقريبا بحال الديسكري، sauf que في الديسكري كيكونوا عندي دي بوين اكس اي، مي في الكونتينيو كيكونوا عندي دي انترفال. دونك ما يمكنليش ناخذ ليفيكتيف ان اي ونضربو في انترفال، كيخصني عدد واحد اللي كيمثل لي هذاك الانترفال هو لو سونتر. يعني عوض ما كنخدم بالاكس اي كنخدم بالسي اي اللي هو لو سونتر، ولو سونتر هي لا بورن سوب بلس لا بورن 1 مقسومه على 2. مثلا هنايا عندي لا تاي دي étudiants en centimètres و لو نومبر دي étudiants، c'est-à-dire عندي 16 الاتيديون اللي لا طاي ديالهم ما بين 150 160، 6 اللي لا طاي ديالهم ما بين 160 165 اكسيتيرا. الوغ هنايا عندي لو كاركتير الي كونتينيو. دونك اول حاجه غندير غنمشي نحسب لي سونتر ديال كل انترفال. مثلا هاد الانترفال لو سونتر ديالو هو 150 زائد 160 مقسومه على 2 عطاتني 155. عاود 160 زائد 165 مقسومه على 2 عطاتني 162 ونص اكسيتيرا. من بعد باش نحسب لا موين كنحسب 1 sur n fois la somme ديال CI fois NI. دونك كندير 16 مضروبه في 155 زائد 6 مضروبه في 162 ونص زائد 12 مضروبه في 167 ونص حتى كنسالي الطابلو كامل، ومن بعد كنقسمها على غرانتين. هنا غرانتين عندي هي 50. كيفاش درت لقيتها؟ حسبت 16 زائد 6 زائد 12 زائد 14 زائد 2 عطاتني هي 50. دونك حسبت لا موين عطاتني هي 164.7 سنتيمتر. صافي دير كوا هاد لا موين ديال هاد لا بوبولاسيون، صافي دير انه لو كان لي étudiants كاملين عندهم لا ميم طاي كان كاملين غادي تكون عندهم 164.7 سنتيمتر. دونك هذه هي الانتربريتاسيون ديال لا موين، هي لا فالور اللي ممكن ياخذها كل انديفيدو دو فاسون ايكيتابل. انا هنايا عندي لي انديفيدو كل واحد ولا طاي ديالو كيفاش دايره، مي كون كانت كاملين عندهم لا ميم طاي كان كاملين غادي تكون عندهم هاد لا فالور موين اللي هي 164.7 سنتيمتر. Alors je passe la deuxième caractéristique de position اللي هي la médiane. Alors la médiane ليش كتصلح؟ la médiane elle partage la population en deux. كتقسم لي هذيك la population اللي عندي على جوج. دونك هنا غنشوفوا pour le caractère اللي هو quantitatif discret et la médiane pour le caractère quantitatif continu. دونك هنا كيفاش كندير نحسب la médiane ملي كيكون عندي الكاركتير quantitatif discret؟ هنايا كنشوف على حساب هذاك l'effectif total grand n. هذاك grand n soit il est pair soit il est impair. الا كان pair يعني كيتكتب على شكل 2 fois p. la médiane العلاقه ديالها هي هذه، c'est l'observation numéro p plus l'observation numéro p plus 1 sur 2. وإلا كان
لو نومبر اي امبير يعني تا كتكتب على شكل 2 فوا بي بلس 1. دونك لا ميديان العلاقه ديالها هي هذه، سي لوبسيرفاسيون نيميرو بي بلس 1. دونك نشوفوها سور هذا ليكزامبل هذا. عندي لي نوت ديال لي زيتوديون وعندي ليفيكتيف ان اي هو هذا. الوغ اول حاجه كنديرها ملي كيكون عندي الكاركتير كوانتيتاتيف ديسكري، كنمشي كنشوف ليفيكتيف توتال غران 10. غران 10 هو لا سوم ديال لي ان اي. دونك هنا غنحسب لا سوم دي ان اي هو 1 زائد 4 زائد 3 زائد 8 حتى زائد 1 غتعطيني هي 33. كنشوف واش الي بير ولا الي امبير. الوغ هاد ان كيساوي 33 الي امبير. غنكتبو على الشكل ديال 2 فوا بي بلس 1. دابا هنا غير كنطبق العلاقه. دونك هو 2 مضروب في 16 زائد 1، يعني هنايا بي عندي هو 16. دونك العلاقه شنو هي؟ لا ميديان هي لوبسيرفاسيون نيميرو بي بلس 1. بي هي 16 دونك سي لوبسيرفاسيون نيميرو 17. الوغ كيفاش كندير نحسب هاد لوبسيرفاسيون نيميرو 17؟ ديجا اول حاجه هنا راه خصني نرتب لا سيري ستاتيستيك دابخي لوردر كرواسون، يعني كنرتبها من الصغير للكبير. انا هنا عندي لي اكس اي ديجا مرتبين من الصغير للكبير، مي الا ما كانوش مرتبين كيخصني اول حاجه قبل ما نحسب لا ميديان نرتبهم من الصغير للكبير. دونك هنايا عندي ديجا مرتبين. الوغ بغيت نقلب على شنو هي لوبسيرفاسيون نيميرو 17. اول اوبسيرفاسيون هي 5. اول نوت عندي هي 5 معاوده شحال من مره؟ معاوده مره واحده. دونك لوبسيرفاسيون نيميرو 1 هي 5. موراها تبعها 8. 8 هي لوبسيرفاسيون نيميرو 2 معاوده 4 المرات. دونك لوبسيرفاسيون نيميرو 2 هي 8. لوبسيرفاسيون نيميرو 3 حتى هي 8 لحقاش 8 معاوده 4 المرات. لوبسيرفاسيون نيميرو 4 هي 8. لوبسيرفاسيون نيميرو 5 هي 8. دونك اخر 8 الرقم ديالها هو 5، و5 هو ليفيكتيف كومولي كرواسون. باش كنعرف الرقم ديال كل اوبسيرفاسيون كنحسب غير ليفيكتيف كومولي كرواسون. دونك هنا عندي اخر 8 الرقم ديالها هو 5. من بعد جايه العشرة. اول 10 الرقم ديالها هو 6. اخر 10 لحقاش العشرة معاوده 3 المرات غيكون الرقم ديالها هو 8. عاود اللي موراها هي 11. اول 11 الرقم ديالها هو 9، سي لوبسيرفاسيون نيميرو 9. اخر 11 الرقم ديالها غيكون هو 16 باش عرفتها بهاد ليفيكتيف كومولي كرواسون. من بعد اول 12 الرقم ديالها هو 17. اخر 12 الرقم ديالها غيكون هو 23. موراها كاين 14. اول 14 الرقم ديالها هو اللي مور 23 هو 24. اخر 14 غيكون الرقم ديالها هو 26 اكسيتيرا حتى كنكمل 33. دونك هنا سي كوا لوبسيرفاسيون نيميرو 17. هنا قلنا اخر 11 الرقم ديالها هو 16. دونك اخر 11 سي لوبسيرفاسيون نيميرو 16. دونك اللي موراها هي 12 سي لوبسيرفاسيون نيميرو 17. دونك اكس 17 يعني لوبسيرفاسيون نيميرو 17 هي 12. الوغ لا ميديان هي 12. اش كتعني هاد 12؟ كتعني ليا ان باغمي هاد 33 اتيديون النص ديالهم عندهم اون نوت اللي هي انفيريور ا 12 والنص الاخر عنده اون نوت اللي هي سوبيريور ا 12. دونك هذه هي لا ميديان كتقسم ليا لا بوبولاسيون على جوج. الوغ بوغ لو كاركتير كوانتيتاتيف كونتينيو كيفاش كندير كنحسب لا ميديان؟ اول حاجه اول étape هي جو détermine la classe médiane. La classe médiane هي la première classe dont l'effectif cumulé croissant est supérieur ou égal à n sur 2. ومن بعد عاد كنمشي لا دوزيام ايتاب اللي هي ديتيرميني لا ميديان. دونك هنايا جو برون اي هو لانديس ديال لا كلاس ميديان. الوغ لا ميديان كتكون هي لا بورن انف ديال لا كلاس ميديان بلس لا بورن سوب موان لا بورن انف. لا بورن سوب موان لا بورن انف هي لومبليتود مضروبه في n sur 2 moins ni moins 1 sur ni moins ni moins 1. دونك هذه هي العلاقه ديال لا ميديان. غنحاول نطبقها سور هاد ليكزامبل. الوغ في هاد ليكزامبل عندي لو كاركتير كوانتيتاتيف كونتينيو. اول حاجه غندير غنمشي نحسب لي زيفيكتيف كومولي كرواسون. غنحسب لي زيفيكتيف كومولي كرواسون. هنا عندي 16 زائد 6 22 22 زائد 12 34 34 زائد 14 48 48 زائد 2 هي 50. دونك هذا هو ليفيكتيف كومولي كرواسون. ابري كنمشي نشوف غران 10. غران 10 هي لا سوم ديال لي ان اي. الا حسبت هاد لا سوم ديال لي ان اي غنلقاها هي 50. النص ديالها يعني n sur 2 هي 25. دونك هنا كنمشي لهاد لي غران ان وكنشوف اول افيكتيف كومولي كرواسون اللي هو سوبيريور او ايغال ا 25. هنا عندي 16 راه اقل من 25. 22 مازال اقل من 25. 34 الى سوبيريور او ايغال 25. دونك لا كلاس ميديان غادي تكون هي هذه 165 170. لا بورن انف ديالها هي 165. لا بورن سوب ديالها هي 170. هذه هي ان اي وهذه اللي قبل منها هي ان اي موان 1. دونك غنطبق العلاقه. لا بورن انف هي 165
زائد لا بورن سوب موان لا بورن انف هي لومبليتود هي 5 فوا ان سور 2 ان سور 2 حسبتها هي 25 ناقص ان اي موان 1 ان اي موان 1 هو هذا اللي قبل من لا كلاس ميديان هو 22 مقسوم على ان اي ديال لا كلاس ميديان اللي هي 34 ناقص ان اي موان 1 اللي هي 22. كندير لي كالكول غتعطيني لا ميديان هي 166.25 سنتيمتر. دونك هذه اش كتعني؟ عندي 50 اتوديون النص ديالهم يعني 25 عندهم واحد لاطاي اللي هي اقل من 166.25 سنتيمتر والنص الاخر عندهم اون طاي اللي هي اكثر من 166.25 سنتيمتر. الوغ دابا نشوف لو مود هو اللي كيعطيني لا موداليتي لا بلو فريكونت لا موداليتي اللي كتعاود بزاف هي اللي كيحددها ليا لو مود. الوغ هنايا سوا جو كالكول لو مود بور لو كاركتير كاليتاتيف او لا كونتيتاتيف ديسكري هادو بجوج عندهم نفس الطريقه يا اما كنحسبها بور لو كاركتير كونتينيو. دونك الا كان الكاركتير كاليتاتيف او لا كونتيتاتيف ديسكري كنمشي كنشوف غير لا موداليتي اللي عندها ليفيكتيف لو بلو غران. هذيك لا موداليتي اللي عندها ليفيكتيف لو بلو غران هي لو مود. بحال مثلا في هذا ليكزامبل هذا الكاركتير الي كونتيتاتيف ديسكري كنمشي لهاد لي ان اي وكنشوف اكبر ان اي عندي. اكبر ان اي عندي هنايا هو 8 دونك لو مود هو 11. هنا اكبر ان اي راه هو 8 ماشي 7 دونك هنا اكبر ان اي هو 8 الوغ لو مود هو 11. بور لو كاركتير كاليتاتيف هنا عندي الكاركتير كاليتاتيف غنمشي نشوف هنا عاود اكبر ان اي. اكبر ان اي هنا عندي جوج معاوده جوج المرات 250 دونك هنايا عندي جوج نتاع لي مود. لو مود الاول هو سيونس ايكونوميك ولو مود الثاني هي سيونس اكسبيريمونطال. دونك هنايا هاد لا سيري ستاتيستيك كتسمى اون سيري ستاتيستيك بيمودال لحقاش فيها جوج نتاع لي مود. دونك هنايا في ليكزامبل الاول لا نوت لا بلو فريكونت يعني لا نوت اللي كتعاود بزاف في هذيك لا بوبولاسيون هي 11. هنا لا سيري د باك اللي كتعاود بزاف هاد لا بوبولاسيون هي سيونس ايكونوميك اي سيونس اكسبيريمونطال. دونك هنايا كتعطيني لا موداليتي لا بلو فريكونت لا موداليتي اللي كتعاود بزاف. بور لو كاركتير كونتيتاتيف كونتينيو اول حاجه كندير كنمشي كنحدد لا كلاس مودال. لا كلاس مودال هي لا كلاس اللي عندها اكبر ان اي. الوغ لو مود كي تحسب بهاد العلاقه هي لا بورن انف ديال هذاك الانترفال بلس لامبليتود مضروبه في ان اي موان ان اي موان 1 سور ان اي موان ان اي موان 1 بلس ان اي موان ان اي بلس 1. الوغ هنايا وقتاش كنستعمل هاد العلاقه وهاد الطريقه الا كانوا عندي لي زومبليتود كيتساواو. الا ما كانوش لي زومبليتود كيتساواو شنو كندير؟ عوض ما كنخدم بالان اي كنخدم بالان اي كوريجي سيتادير كنمشي كنشوف اكبر ان اي كوريجي هو اللي كيعطيني لا كلاس مودال. وهاد لو مود هذا منين كنبغي نطبق هاد العلاقه عوض ما كنكتب ان اي كنكتب ان اي كوريجي عاود هنا ان اي موان 1 غنكتب ان اي كوريجي اكسيتيرا. دونك منين كيكونوا عندي لي زومبليتود مختلفين عوض ما كنخدم بالان اي كنخدم بالان اي كوريجي في لو مود. الو نشوفها في هذا ليكزامبل هذا. اول حاجه غنمشي ندير شنو هي غنحسب لي زومبليتود باش نشوف واش كيتساواو ولا ما كيتساواوش. الا كانوا كيتساواو غنخدم بالان اي الا ما كانوش كيتساواو خصني نمشي نحسب الان اي كوريجي ونخدم بالان اي كوريجي. الوغ هنايا لي زومبليتود عندي ما كيتساواوش هذا 10 هذا 5 هذا 5 هذا 5 اكسيتيرا. لي زومبليتود ما كيتساواوش دونك غنمشي نحسب ان اي كوريجي. ان اي كوريجي هي ان اي مضروبه في لامبليتود نورمال مقسومه على لامبليتود الانترفال. لامبليتود نورمال هي لامبليتود اللي كتعاود بزاف. انا هنا عندي لامبليتود اللي كتعاود بزاف هي 5 صافي جو في فيغ لي كالكول وغنحسب ان اي كوريجي. من بعد باش نلقى لا كلاس مودال غنمشي نشوف هنايا اكبر ان اي كوريجي. اكبر ان اي كوريجي هو 14 دونك لا كلاس مودال هي هذه 170 175. البورن انف ديالها هو 170 البورن سوب ديالها هي 175. هذه هي ان اي كوريجي هذه هي ان اي كوريجي موان 1 هذه هي ان اي كوريجي بلس 1. الوغ دابا غادي نحسب لو مود بهاد العلاقه. لا بورن انف هي 170 زائد لامبليتود الانترفال هي 5 مضروبه في هذا الكسر. البسط عندي ان اي كوريجي موان ان اي موان 1 كوريجي. ان اي كوريجي هي ان اي كوريجي ديال الانترفال هي 14 ناقص اللي قبل منها اللي هي 12 مقسومه على 14 ناقص 12 زائد ان اي موان ان اي بلس 1. ان اي كوريجي هي 14 ناقص ان اي بلس 1 كوريجي هي 2 دونك بلس 14 موان 2 غيعطيني لو مود هي 170.71 سنتيمتر. هاد 170.71 اش كتعني لي؟ كتعني لي ان لا طاي لا بلو فريكونت ديال هاد لي زيتوديون هي 170.71 يعني بارمي هاد 50 ديال لي ستوديون الاغلبيه ديالهم عندهم لا طاي فيها 170.71 سنتيمتر.
Alors هنا je passe les caractéristiques de dispersion عندي 4 عندي la variance l'écart type le coefficient de variation et les écarts absolus moyens. donc هنا غنشوف هاد الربعه نتاع les caractéristiques de dispersion. نبدا بلا variance. la variance كيفاش كندير نحسبها على حسب واش le caractère il est continu ولا il est discret. ملي كيكون discret كنخدم ب x i ملي كيكون continu كيكون عندي انترفال انا كيخصني بوين. دونك هذاك لو بوين اللي كيمثل لي هذاك الانترفال هو لو سونتر ولو سونتر هو لا بورن سوب بلس لا بورن انف مقسومه على جوج. دونك هنايا العلاقه هي هذه سي 1 sur n فوا لا سوم د n i فوا x i au carré moins x bar le tout au carré. هنايا الا كان لو كاركتير discret ملي كيكون continu نفس العلاقه غير كنعوض x i ب c i. pour l'écart type هو racine ديال la variance. le coefficient de variation هو sigma x sur x bar مضروبه في 100. من بعد pour l'écart absolu moyen عندي ثلاثه نتاع العلاقات. هذاك l'écart absolu سواء كنحسبو par rapport à la moyenne او لا par rapport à la médiane او لا par rapport le mode اللي هما les caractéristiques de position. donc par rapport à la moyenne هو 1 sur n fois la somme ديال ni fois la valeur absolue de ci moins x bar. هذه وقتاش الا كان لو كاركتير كونتينيو لحقاش انا هنا خدمت بالسي مي ملي كان كيكون عندي لو كاركتير ديسكري عوض ما غنكتب في السي في العلاقه غنكتب اكس اي. كون كان الكاركتير ديسكري غتكون هي 1 sur n fois la somme ديال ni fois la valeur absolue de xi moins x bar. alors نحفظ غير وحده لو ريست غير عوض اكس بار كنردها سوا ميديان سوا مود نفس العلاقه غير الاكس بار اللي كتبدل. هذه هي 1 sur n fois la somme de n i valeur absolue c i moins la médiane. الا كان ديسكري عوض c i غنكتب اكس اي وهذه عاود سي 1 sur n fois la somme ديال n i valeur absolue ديال c i moins le mode. والا كان ديسكري راه غادي نكتب اكس اي. alors هاد le coefficient de variation il mesure la dispersion de la série statistique. Ça veut dire quoi? Le coefficient de variation يعني la variation de la série statistique واش elle est homogène ou elle est hétérogène. شحال ما كان le coefficient de variation كبير معناتها la variation كبيرة معناتها la série elle est hétérogène. شحال ما كان le coefficient de variation صغير شحال ما كانت la variation صغيرة معناتها la population elle est homogène. par exemple ناخذ جوج نتاع les séries statistiques. la note ديال des étudiants في deux classes. la première classe عطاتني la moyenne ديالهم هي 10 و le coefficient de variation صغير. la deuxième classe عطاتني la moyenne حتى هي 10 mais le coefficient de variation غيكون كبير. الفرق اللي كاين ما بين هاد les deux classes c'est que la première classe c'est une classe اللي هي homogène. ça veut dire quoi une classe homogène معناتها les étudiants كاملين la note ديالهم كتكون قريبه لهذيك la moyenne اللي هي 10. مثلا انا عندي لا موين هي 10 لي نوت اللي كنلقاهم هي 11 هي 10 هي 9 هي 8 هي 12. دونك لي نوت كاملين قرابين ل 10. هذه سي اون بوبولاسيون اللي هي هوموجين لي نوت ديالهم قرابين لا موين. باغ كونطخ اون بوبولاسيون اللي هي هيتيروجين لي نوت غنلقاهم بعدين الكوفيسيون دو فارياسيون كبير لي نوت غادي نلقاهم بعدين. واخا لا موين هي 10 غنلقى مثلا 20 وغنلقى دي 0 غنلقى دي 1 غنلقى دي 19. دونك هنايا ملي كناخذ لا موين غادي نلقاها هي 10 مي لا بوبولاسيون الي هيتيروجين لحقاش النقاط بعادين على لا موين.